والبصمة الثانية ونشحط فيها شرف اخو القحبة الملقب نائب مهبول الادلبي. الليلة لأنيك اختك واسحب من طيز اختك حتى الحنطور، اخلي كس اختك تاخذ الاير وتشرب الخمور، احط بكس اختك حتى الثور، انيك اختك من الكبيرة لحتى الصغور، اسحب من كس اختك اير عمك ابو ساطور، انيك اختك حتى فوق السبور، اخلي كس اختك تنتاك حتى باراضي الشاغور، انيك خواتك فوق الصخور، اختك قحبة ومن سمعت الصوت يصير لاخر ظهور، احط بكس اختك المفتاح مع الصنبور، اسحب من طيز اخت النائب الله الشاهد حتى الصرصور، اخلي كس اخته تعترف انه خويها كلش طرطور، خواته قحبات ويصف عليهم الجيش مثل الطابور، اخلي خواته ينتاكوا وينسحب من طيزهم حتى العكور، اخواته قحبات وكلش يحبون العيور، ها اخلي خواته ينتاكون باير الجبور. الله الشاهد يا بعد عمري، اخته خليها تسحب من طيزه حتى الافيون، اخته كحبه وتطلب من الله كل العون، انيك اخته لعيون صاحبي بارون، اخلي اخته تنتاك من ورا التليفون، اخته قحبه وتسوي حالة عن زبي كلش مثل المجنون، اسحب من طيز اخته حتى الحلزون، اخلي كس اخته على مضرب اير يسوي مثل الحنون، اسحب من طيز ام الوزن مع شوية دهون، اخته قحبة وتنتاك وتعطيني كل الديون، اخلي كس اخته تنتاك وامه تسميني صاحبها وزبون. الله الشاهد اخلي كس اخته يندعك مع شوية زيتون، اخته قحبة وما بهاي الشؤون. الله الشاهد يا بعد عمري على اخت النائب مهبول الادلبي يا بعد روحي.